اذن ما اطعم ظهر نصير. ما اطعم ظهر، مشيت بكل محطة وما شفت ريل. وركضت على السراب بلا داعي. ولقيت جفوف ربع تبوق الضلوع، عرفت الذيب بيتها ويا راعي. جميل. مشيت بكل محطة وما شفت ريل. وركضت على السراب بلا داعي. ولقيت جفوف ربع تبوق الضلوع، عرفت الذيب بيتها ويا راعي. عصة موسى بيد قبال فرعون، اخوف ما تخوفني لفاعي. عصة موسى بيد قبال فرعون، اخوف ما تخوفني لفاعي. ما متفقت الا مقابل وياي، اذا ما جيس ما صرفني ذراعي. ما متفقت الا مقابل وياي، اذا ما جيس ما صرفني ذراعي. وما اطعم ظهر للي يروحه، ورغم بجفوفهم شقه وشراعي. ما اطعم ظهر للي يروحه، ورغم بجفوفهم شقه وشراعي. املح حلوق كانت باهته هواية، املح حلوق كانت باهته هواية، وعواف انطيت للباقه ومتاعي. املح حلوق كانت باهته هواية، وعواف انطيت للباقه ومتاعي. فرق ما بين ضرب الغل والاخلاق، وفرق بين الجهل والعقل واعي. نعم. فرق ما بين ضرب الغل والاخلاق، وفرق بين الجهل والعقل واعي. حفظت اسرار قد ما بالبحر ماي، سوالفهم بريد وقلب ساعي. حفظت اسرار قد ما بالبحر ماي، سوالفهم بريد وقلب ساعي. انا برا ودوم ساتر شق القماشه، انا برا ودوم ساتر شق القماشه. ما غن بوقت ساعة نواعي، اعرف وجوه ربع اقرا من الالثام. اعرف وجوه ربع اقرا من الالثام، الحر ينشز من يشوف قاعي. اعرف وجوه ربع اقرا من الالثام، الحر ينشز من يشوف قاعي. ركبت ظهورهن من صلب الاجداد، مو من تالي جيت انا اصل خيال. ركبت ظهورهن من صلب الاجداد، مو من تالي جيت انا اصل خيال. انسم من يغيرن واطرب بزود، وداعبهن مداعب كل الثقال. انسم من يغيرن واطرب بزود، وداعبهن مداعب كل الثقال. منطب ميدان، منطب ميدان رمشي زاعل الليل. منطب ميدان رمشي زاعل الليل. معدل من نطب ما ميل عقال. والنعم منك. معدل من نطب ما ميل عقال. احسنت، احسنت كثيرا، احسنت. نص جميل يدل على شخصية الشاعر وكيان الشاعر. تحياتنا لك يا نصير، ان شاء الله الداعي خير اللي خلاك تكتب هذا النص. ان شاء الله.